حسنات ملګري وشي کاری سے ابتداد میں رکھئی جب اس کو صداد میں مسلم زویل من کاری سے بہترین تلاوت کری فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وكان الله غفورا رحيما. इमरान चिशेरी दे बिजली वाला दे जनरेटर मसाला दो गोरी सु मसाला दो नहीं दर्श की वर्षी इमरान दा वर्षी दा जनरेटर दो गोरी सु मसाला दो हाल को إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات أحسنت وأجملت. اللهم زد فضيلة حتى الصباح يا شيخ. فأولئك
وأجمل. بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله. وكان الله غفورا رحيما. ما شاء الله. وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. दूसरे तिलावत का तवज्जो करिए, बिजली का सी और सी तथा परवाह ना करिए। दूसरे तिलावत का तवज्जो करिए। والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. الله الله لا إله إلا الله. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. بارك الله. ربنا هب لنا من أزواجنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ما شاء الله. واجعلنا
وجعلنا للمتقين إماما قليلا من رواية أخرى كذلك. وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية ويلقون فيها تحية وسلاما आज खत्म नबूवत आज तख्त खत्म नबूवत وجعلنا للمتقين
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا قل ما يعبأ بكم ربي قل ما يعبأ بكم ربي قل ما يعبأ بكم ربي لولا فقد كذبتم فسوف يكون